اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين قربنا من النار اللهم اعتق رقابنا جميع المسلمين من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا وازواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وجميع المرسلين رقاب أبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين رقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا امهاتنا وازواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين من النار اللهم اعتق رقابنا وجميع المسلمين من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا وازواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وجميع المسلمين ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميعنا